شوف، ان شاء الله ربي يعطيك ضربه ربانيه، ان شاء الله ربي يعطيك، ان شاء الله تطيح en panne في l'autoroute ويفوت عليك السيمي ويكسرك ويرجعك الطراف الطرف، ما يلقاو فيك والو، يبداو يلموا فيك وانت pièce détachée، يد منا، راس منا، رجل منا. Minable، ما تعرفش متى minable؟ تعرف. سوقي. سوق. سوق، لا لا، ماشي السوق. سوقي وسوقي. Marché، marché، les courses، shopping. يمك حابة تكملي عليا، واش قلت لك في حياتك؟ يا اخي لينا كنا يقول لي نعرف انا يماك على يماك. بيا قلتي لي absent، معناتها ما كاشو. ايه هذيك نعرف. كاين كلمات تشوكيني بيهم. كلمات نعرفهم. وكلمات ما تعرفيهمش. دوك باباك علمهم لي. بابا علمك؟ ايه، باباك علمهم لي. بابا اسمه ما يعرفش يكتبه، من علمك؟ تحصلي في السيد وكلمات ما يقدرش يقابل. يقرا هذيك الرايه. والله ما يعرف يقرا، اسمه ما يعرفش يكتبه، والله ما بابا تكتب. يعرف يقرا الاسلام. بابا يعرف يقرا الروميه. يعرف إيه. بو يعني. انا كنت خدع رومية، رومية كانوا روانا. يا حي عليا، ندبك ماشي كان صغير، عملها عينها وخرج ما خلاوش يقرا. لا، طب بلي كتبوا بها بروك. ها؟ هذه كتبوا بها بكري، كانت l'encre كتبوا بيه. L'encre. L'encre. على كنتو في عصر قريش. يا كنتو كتبوا ب l'encre نكتبوا. تكتبوا ب l'encre. لا، نديروا عليه شغل اسمه نسيتها. ريشة حمامة واقع. لا لا. ها. نكتبوا بيه، ما حكش بينا. ما حكش بيكم؟ شكون نتوما؟ ما فاش. بصح ما مشي انا الاخر بعدا. بنت ربي الشيخ بليها. عماها. عندها رومية، كان عندها في المرونة ثم خرج. حبزوه. كان حفظوه. يسمى ما قراش. تاع يفهم. يعرف يكتب غير اسمه بالفرنسي نشتا. تاع كل يفهم. آه، الله يرحمه. تعيط فما عيسى الله يرحمه السعليم. ما كانش يفهم ولا بعد يدير يوم ليه. واش ندير؟ واش انا قلت لك؟ اول ليلة رجب. بين باباك. واش ندير عليه؟ قول له يرحمك يا بابا وسع عليك. استنى، يا ربي، اللهم ارحم ابي، اللهم ارحم ابي كما رحمني في الدنيا. يا ربي اغفر لبابا، يا ربي، يا ربي كما تكفل بواحد يتيم، يا ربي بعد عليه الشر، يا ربي هون عليه العذاب، يا ربي اسمح له، يا ربي اغفر له، يا ربي، يا ربي استر له في حمايتك يا ربي. امين. وانت عيني انت غير انا ندعي. لا لا، ما انت. لا لا لا، الحنون لازم تعرفي تدعي. نقول يا ربي وسع عليه. هذا ما كان. ايه. لا لا، ارفدي يديك ها. وقولي الله يستره. راه يسترك ويرحم عليك ولا يسمح لك. ما كنتش تهضري معاه، باش نقابلك استناي، قولي يا ربي، هضري مع ربي مش مع هو. ربي. كنت تهضري مع هو فاصليك، هضري مع ربي. يا ربي. ما تضحكيش يا حين. انا انت معنا عرفت، انا ما نعرفش. تعرفتي يديك تدعي راجلك. يا ربي حوس عليه مش كتسميات ربي بك عظام. يا حين ندبوا عظام عليه، يسمى ما كانش خلاص دي، يا حين ندبوا عند ربي الراحة تاعو، تعينو تعينو بيت التيني. يا ربي. ما تضحكيش في الدعاء. يا ربي، شو نقول؟ يا ربي اغفر له واسمح له. ايه، زيدي. بعد لي بالمصايب. يبعد عليك بلا مصايب على وعيش في الدنيا. تقعد لي. ما قلتلكش بلا مصايب، بلا مصايب هذو اللي يعطونا كادوات تدعي لهم بالبلا والمصايب، يبعد عليهم هو وخلاص. او شهوة. ها؟ وشهوة. رشا. ايه. حطي يديك، حطي حطي يديك وكلي سيستانك، حطي يا حي عليا. الناس كلام من ياكلوا واش يقولوا تا غير صغير الطبيب غادي تجي لي. عميتي بضحك الناس يما. ايه. كنت تضحكي وتدعي. بس يا خير عملك ندعي ولا. الحين نقرا عندي انفصام الشخصية يا ناس، مش دوكا كنت تدعي لي بالخير. ايه، كنت افريق الدعم فينا انت وليده وانا خطيبي. في مرتو. تاع مرتو خلاص، طبي خلاص، مرتو كيما توا خلاص. الطليق واقع كاش الطليق، انا نحكم. حريم مرمكا كاع. ما تضحكش. ضحكي حنونه، نقول لك ما تضحكيش، ضحكي. لكن ما نبكي نشبع. خلينا من الدموع، خلينا من الدموع. يا اخي نضحك. ضحكي يا حي عيني، ضحكي. تاخدي ما تضحكيش. قلت لك مين ما تحصل فيا.